تعلميني أردني. خاوة، بتعرفي خاوة؟ لا. خاوة يعني غصب عنك. خاوة أنا فكرت أخي. لا لا لا. ما أنا بعرف هسه. هسه هي هسه هلا لما بدي مثلا بدي منك مي، بحكي لك اعطيني الكاسة المي، بتيجي تحكي لي ما بدي، بقول لك خاوه يعني غصبا عنك اعطيني اياها. خاوه هي اول مرة بسمعها. خاوه بتعطيني نت. خاوه صح؟ حلوة. فلوس ومصاري، اكثر شيء بسمعها فلوس من الاردنيين. فلوس ومصاري بنحكي، فلوس بنحكي مصاري. هذا شو اسمه احمد ابو الرب بيقول فلوس.